السلام عليكم البنات، كدايرين؟ بخير؟ لاباس عليكم؟ اش اخباركم؟ كنتمنى انكم تكونوا بخير وعلى خير وانتم كتشاهدوا هذا الفيديو. هذا نهار جديد مع فيديو جديد مع قناتكم امهول فلوغ. مرحبا بكم في القناة ديالكم والدار داركم وبصحه فطوركم. شكرا لاي واحد كيتفرج فيا، لكل مشاهده ومشاهدة داخل وخارج ارض الوطن، تحياتي لكم جميعا. شكرا لكل واحد بارطاجا ليا القناة ديالي، شكرا ليه بزاف. برغم ان هاد القناة صغيرة وبكم نتوما غتكبر ان شاء الله بال partage ديالكم، وما تنسونيش من ال partage، الله يجازيكم بالخير واللايكات، جزاكم الله خيرا. المرجو اكمال الفيديو حتى الاخير. نبداو الفيديو ديالنا ديال اليوم. نصف الناس ما عارفينش اشنو واقع. موضوع الساعة اللي غنهضروا عليه اليوم دابا، هاد الفلسطينية اللي ناضت استفزت المغرب وعايرات المغرب. كون ناضو، كون كان شي مغربي اللي سب المغاربة، كون ناضو المغاربة كلاوه وتحاماو عليه كاملين والهضرة وهادي وقوات عليه البلباله. ولكن حيت براني الناس راه شي عارف شي ما عارفش اشنو كاين. مهم باش ما نخليكمش تالفين غنفهمكم الموضوع اللي غندوي عليه اليوم. اخوان اخوات، هذا راه فلسطيني مقيم في المغرب، كان فاتح live مع بنته. بنته ناضت بدات كدير مقارنات ما بين المغربيات والمغاربة ككل وبلد فلسطين اللي هو البلد ديالهم منين جايين، حيت هما فلسطينيين، وكتسب وكتشتم في المغاربه. ناض هو اللي كنتسناوه يحل المشكل، الفقيه اللي كنتسناو بركته، وراه دخل الجامع برغتو، اللي كنتسناو منه يحل المشكل ويقاد الخواطر وينهيها على اللي كتقولوا. بالعكس، حتى هو ناض فرقع الرمانه، قال لهم ما سوقكمش وكله يعاودها لراسو وبالزعطه. وبنتي قال لك واكله في دار باها وحتى حد ما عاطيها شي حاجه، ولكن في دار باها، ولكن راها مقيمة في المغرب. راه انت كون ما تفتحوش لك الافاق في المغرب ما كنتيش غتلقى ما تاكل ولا ما تشرب. ولكن سرنا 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 كاع اللي قلتوه فينا، حيت كاينين شي بنات البلاد بلا ما نسمي كياخذوا البراني وكيتصروا علينا، كيخليوه يسب ويشتم في المغاربة، وما عندنا حتى غرام، وما عندها هي اللي خايداه حتى غرام ديال المشكل. هي عندها غير تاكل وتشرب ويصرف عليها ويكونوا ولادها بخير ويتهلا لها في ولادها، ولا يغرق ويشرق في المغاربه، يعايرهم هو ولا ما يعايرهمش ما سوقهاش. من الاول ما كتحطش ليه الخطوط حمراء على المغرب اللي ما غيتعداهمش على بلادها. كون شي كون كانت بنت بلادنا تاخذ البراني وما تحطش ليه فرصة فين يعاير المغاربه، كون ما كناش غنوصلوا لهذا المستوى اللي وصلنا ليه. وتحياتي للوزير الشؤون الخارجية والتعاونيه الافريقية ناصر بوريطه اللي خرج بقرار اللي هو ما غتبقاش تعطى الفيزا. تزوجتي بشي واحد قرقي حداه تماك. قالت لكم هاد الفلسطينية ما تسولونيش السؤال المقارنة ما بين فلسطين والمغرب شكون حسن، يعني ما تسولونيش، قالت لكم ما تسولونيش شكون حسن. قالت لكم كل واحد غيقول بلادو حسن. وانا سمعوا سمعوا اشنو قالت. قالت لكم لا سولتوني هذا السؤال انجاوبكم جواب ما غيعجبكمش. قالت لكم لا هي او هما راهم مطورين علينا، وهاد الهضرة يعني بلادهم احسن من بلادنا وبلادهم مطور على بلادنا. هادشي اللي قالت هي على لسانها يشهد عليها يوم القيامة. هاد الهضرة خيتي بغيتي تقوليها. قالوا الفران منين جاتك العافيه؟ قال لهم من فمي سيادي. دابا تخيتي علاش كتقلب؟ علاش كتقلبي؟ كثر من نقدولك، كثر من نقدولك المغاربة وما خلاو فيك اللي يسولي ما يسواش. اش باقا باغا؟ مازال بزاف عليك المغرب والناس والعيالات المغربيات الحرات الحادقات في حروشيتهم ونفسهم الحارة اللي ماشي بحالك، يا البعبوله يا الفانية، وما توصليهمش واخا تجري 100 عام. الله الوطن الملك، point final. ايوا علاش جيتي عندنا وخليتي بلادك اللي مطوره بزاف؟ قلتي. المغرب اللي ما عاجبكش هو اللي بكيتي بكاء شهيق عليه فاش دخلتي ليه وحطيتي فيه رجلك في المطار، ها ولا نسيتي؟ ومنين كليتي خبزو وعطاك راسك وطاولتي علينا وغرك شيطانك وعايرتينا. اليوم نوريك المنقي خيارو من الاخر، يا الشيطة على بلادك، يا الفانية، يا المكلخه، يا الجاهله، يا الاميه، يا الشيطة على بلادك وحطيتي راسك عندنا في المغرب. الله يعز ملكنا وحنا حسن منك والمغربيات بزاف عليك، يا المكلخه، يا الجاهله، يا الاميه، يا المقايش حرف واحد. كون كنتي واعية ومطوره كما قلتي انتي ما كنتيش غتعايرينا وتنقصي من المغرب وانتي جالسة فيه يا المدلوله. اخوان، ما تنساونيش من اللايكات ديالكم، الله يعزكم. ضد في العديان وغزة في العديان. عشنا عشنا وشفنا، عشنا وشفنا وفعشنا وينشنا. البيت بيتنا، البيت بيت ابونا والغرب طردونا. ايوا عشنا وشفنا، بارك علينا. انا قلت لكم انا هورجيكم التطور. انا غنمشي زيارة لفلسطين ونوريكم. واختي بقاي تما ملي باغا تورينا. حنا اختي ما مطورين ما والو، حنا غنبقاو اللي وليتي جيتي اخر يامنا تقاول بينا بالدليل. جيتي جبتي حوايجك جبتيهم في ميكا، يعني الشنطة دي ما عندكش. جيتي عند لالياتك المغربيات، هما اللي علموك كيفاش تلبسي وهما اللي صيفطوا لك الكوليات من الخارج. وقولي لا، قولي لا يا المدلوله. قالت ليهم انا انجاوب جواب غنحرجهم فيه. يحرق لامك العظام ويحرق لامك المخ يا الجاهله. اش جاية ديري اصلا؟ اش جاية ديري اصلا؟ قولي سيري في حالك. قالت لك المغرب فيه الصعد، ماشية لمراكش في الصيف شنو باغا تلقاي اختي؟ هاواي ومناضه ياك. شتي تبارك الله الكور غمجقجقين في مراكش ما شاء الله، جايين غير على قبل ديك الشمس و vitamine D اللي فيها، يستافدوا من داك vitamine D اللي فيها. اويلي على السيبه ولا اللي ناضي تشوف فينا. كنتي غير صفرا فوق الموت، داخلك الموت، جيتي للمغرب عاد ربيتي الحنوك مع الاطباق البلدية اللي ما كاينش بحالها. بالصيف ما تحقدوا، لقيتو المغاربة كرموكم وضيفوكم. يا نكاري الخير، يا السعايه، يا وجوه الحرام. حشومه يعني حشومه، خارجه من بلادك وداخله مقيمة في المغرب وتعايري فيه من الفوق.